الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي. الله الرحمن الرحيم، الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصر الجابر الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي الله البديع الله الباقي الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah.
الرحمن الرحيم الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصر الجابر الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah. They are a light in your heart. Call His name when you need Him, and He is never too far. المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم
الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد، الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد المحيي، المميت الحي القيوم، الواجد الماجد، الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الولي المتعال، البر التواب، المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقصر الجابر، الغني المغني، المانع الضار، النافع النور، الله الهادي البديع، الباقي الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah. They are a light in your heart. Call His name when you need Him, and He is never too far. المحصي المبدئ المعيد المحيي، المميت الحي القيوم. الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز، الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب، الرزاق الفتاح العليم القابض، الباسط الخافض الرافع المعز، المذل السميع، البصير الحكم، العدل اللطيف الخبير الحليم، العظيم الغفور الشكور العليم، الكبير الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد، الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد المحيي، المميت الحي القيوم، الواجد الماجد، الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر،
البديع الله الباقي الله الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah. They're a light in your heart. Call His name when you need Him, and He is never too far. المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم. الله هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصر الجابر الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah. They're a light in your heart. Call His name when you need Him, and He is never too far. المحصي المبدئ المعيد المحيي
الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب، الرزاق الفتاح العليم القابض، الباسط الخافض الرافع المعز، المذل السميع البصير الحكم، العدل اللطيف الخبير الحليم، العظيم الغفور الشكور العليم، الكبير الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل، القوي المتين الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد المحيي، المميت الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد، القادر المقتدر المقدم المؤخر، الأول الآخر الظاهر الباطن، الولي المتعال البر التواب، المنتقم العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقصر الجابر، الغني المغني، المانع الضار، النافع النور، الهادي البديع، الباقي الوارث الرشيد الصبور. These are the names of Allah. They're a light in your heart. Call His name when you need Him, and He's never too far. المحصي المبدئ المعيد المحيي، المميت الحي القيوم. الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز، الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب، الرزاق الفتاح العليم القابض، الباسط الخافض الرافع المعز، المذل السميع البصير الحكم، العدل اللطيف الخبير الحليم، العظيم الغفور الشكور العليم، الكبير الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود المجيد،
الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقادر